العراف صدق الملك ركضوا الناس استقبلوا الأميرة لبسوها زينوها وبالآخر ماشي يالله فرضت والأميرة نايمة بالساحة قوية مثل الحاضر سعيدة مثل الصدفة كيف الأميرة نايمة بالساحة عروسة الملك بليلة العرس نايمة بالساحة نعس أقوى من الملك عزمها الملك حتى تنام بقصره قالت لا وضلت بالساحة عزمها النعس قالت آه نامت نعس أقوى من الملك وحده الحارس واقف ونايم مثل الديك أنا عند ديك بينام هو واقف وبيصيح بس الحارس ما بيصيح يا شحات المدينة حش تحكي بتوعيها خلى توعى كلنا واعيين روح نام روح نام قلنا سنة نايمين تنصهر الليلة اجت هالغريبة خربطت السهرة ووعيت الناس ونامت أنا حبيتها أنا ما حبيتها أصلاً أنا مش حابب حدا حبيت من زمان صبية حلوة لما صارت مراتي ختيارت يالله فرضت تعرفي شو لما الملك أمر
كلن شالوا وجوههن إلا أنا. أنت كمان شلت وجهك. مش عم تفهمي علي، أنا لما حطيت الوجه وصرت حايط صرت أحكي مثل الحايط، ولما شلت الوجه شلت الورقة بس وضل الحايط فيي. وحابي بتضلك حايط؟ بدي ضل حايط تهبط على حدا أو حدا يكتب علي. هس بتوعوها. لا أهل الحي الشعبي جايين يسلوك. بدنا نقول لحالنا ونخبر عيالنا انه في اميرة قعدت بالساحة مثل الناس البوساطة، وحكيناها وحاجتنا. يا حسرت علي شو بقدر اعطيكن، نحنا بيوتنا وبواطي دروبة ضيقة، لا الشمس ولا القمر بيفوتوا يزورونا، ولا الملك ما حدا بيعرف قصتنا، مع الخبز الأسود والفراش الرطب. إذا صرتي ملكتنا ذكري حالتنا بمدينة سلي. مملكة الفقر كبيرة وين ما كان إلها بيوت، وحط قصر الملك إلها بيوت، والفقر بيصرخ والسعادة ملهي، وبالليالي الشتي وبأيام الشتي نتلفلف بالريح بيعدلها البيعدل. يا أهل الشتي والريح بيعدلها البيعدل، وبيمر عمر مليح بيعدلها البيعدل. يا أهل الشتي والريح بيعدلها البيعدل، وبيمر عمر مليح بيعدلها البيعدل. يا أهل الشتي والريح بيعدل قلبي عدل، وبيمر عمر منيح بيعدل قلبي عدل. يا أهل الشتي والريح بيعدل قلبي عدل، وبيمر عمر منيح. هيدا اسمه الدب بيرقص بالبريق، الحجلي ترقص بالمشلح، هيدا البهلوان يرقص بالعصا، عالكرم زالي يا جربنا، عالهود وحلي يا جربنا، سهروا كتير وغيروا كتير وضغيت إلي يا جربنا، عالكرم زالي يا جربنا، عالهود وحلي سهروا كتير غيروا كتير وضيتي لي يا جرتنا. ايام البيادر غنينا سوا، كان الحكي داير عم هم الهوى، ايام البيادر غنينا سوا، كان الحكي داير عم هم الهوى، والتقينا واشتكينا واشتلقوا علينا يا جرتنا، عكر من زالي يا جرتنا. الرسائل
جيت يا زهر الجبايل لونك ليلى جيت تعبت الرسايل من حبر البكي يا زهر الجبايل لونك ليلى جيت وين مخبي هالمحبي وبتضلي بقلبي يا جارتنا عالجبت لي يا جارتنا عالمدوح لي يا جارتنا غيروا كتير وضلت إلي يا جارتنا وبعدها اليمامي عالسطح بتجي حملها سلامي وبهلك رجي وبعدها اليمامي عالسطح بتجي حملها سلامي وبهلك رجي أنا لافي من حبابي واتركوا الأميرة واحدة سهرانين ومبسوطين اجوا الحراس مسكونا يا عمي شو في انت اسمك هب الريح نعم وهذه جورية بي خير ان شاء الله هيدي بنتك اما سؤال إذا بنتك قول بدي أعرف ليش إذا كانت بنتك بتكون بنتك وإذا لا إذا لا بتكون بنت الأمير وبتجوزها الملك بي بنتك لا أنا ما عندي أولاد جوري هو منو مجوز بي هب الريح يا حضرة الأميرة يا ريتني بيك لكن أنا مش بيك قوليلن يا جري يا عروسة الملك عذريني ما تشرفت بمعرفتك كل شيء توضح والأميرة أميرة رايح خبر الملك هيك بتنكرني يا بي أنا ما انكرتك يا بنتي واللي قلته واللي عملته يا هلا صار وصار وافتكروكي أميرة وبدك تصيري عروسة الملك بعتك للسعادة بيصير تنكرني لكن بخليكي ترجعي تعيشي درج اللوز شوفي بدرج اللوز هالكم بيت مشققين وناطرين العصي طيهبتو دراج معاد دراج والزوايا هبطوا شوفي بدرج اللوز هالكم شجرة مقصفين بس وحفافية التلج قاعد يمحيا طير المسافر ما بيرتاح عليا وعلى كتر البرد النار ما بتشعل فيها لوين بدك ترجعي حتى تنامي على الارض ونصارع صوت الديك والريح تعصف بالارض وكل ما شتت الشتوي زوخ عينينا عسقفنا ونحمل الشمسي أحلى السطح ما يدلف علينا
لا يا بنتي لا يا هالة، ندهك الغنى ندهك الهنا، هن أقوى مني وسرقوك مني، لا أنا بي ولا أنت بنتي. أنا بنتك وانت بي وما فينا نتغير، انت وامي ودرج اللوز وبيوت الضنا، انتو انا. سبقتنا الغلطة، الغلطة صارت أكبر منا وصار أحلى منا. ودلي تذكري ذكري جوري اللي ديانت هالرجال يلي كان بيت واللي thank you.
الغريبة اللي وصلت ونامت على الحجر بساحة سلينا رح بتصير الليلة ملكة سلينا. بدي قابل الأميرة في قضية مهمة كتير، حضرت مستشار الملك قدام باب الصغير. بدي قابل الأميرة بس بصورة سرية، بتقولي للمستشار طيب رح شوفلك هي. أهلا وسهلا بالأميرة، أنا المستشار وأنا مخدومي. مستشار الملك هان. أهلا أمينة المال، جاي أسأل الأميرة إذا بدها شوية مال. وأنا جاي أسألها إذا بدها استشارة. الأميرة تعبان شوي وقالت مش رح بتقابل، بدنا نقدم احترامات. وصلت الاحترامات، قولي للعراف لازم يشوفك بأمر البرج السادس. مش عم ترضى تقابل. أنا بتقابلني. مش عم ترضى تقابل حدا. بدنا نقابل الأميرة. مش عم ترضى تقابل حدا. لكن نحنا بتقابلنا إذا نحنا ورفضتنا. ورب شو هدى تكبر معنا ما وصلت الهل. يا أميرة بدنا نشوفك في قضايا كتير مهمة. خلونا ثاني الساعدة بدنا نطلب رنا بجريدة. احنا بدنا ذكرك بقضايا الخزن الأسود. أنا لازم أفهمك على أسرار الخزينة. أنا لازم ملك يزد لي مناطق نفوذي. أنا بدي شريطة. أنا بدي شريطة. بدنا رنا بجريدة. الخزن الأسود. برج السادس. الخزن الأسود. برج السادس. الخزن الأسود. برج السادس. مش رح اتجوز الملك. مش رح اتجوز الملك. ليش كيف شو صار يا عراف؟ شو القضية؟ على حالك ما نبيع بس دخيلك لتفضحينا. والكواكب قالت على العرس، مش مأنوسي انه هيك تكذب الكواكب. برج الدلو، برج الحمل، شو عملولك يا حرام؟ قديش اشتغلولك؟ أنا المستشار، خليني شور عليكي. إذا شايف الملك أكبر منك أحسن إلك. أنت خديه واستغليه وأنا مستشارك. لازم يصير عرس حتى نقدر ناكل 40 يوم عحساب الملك. أنا أمينة المال، لازم العرس يصير ساعتها منقدر نصرف كتير، ولما بيصير في مصروف جديد أنت وأنا منستفيد. مفترضي منك أميرة لحب الغدا، شو علي خليكي أميرة؟ إذا شكل الملك مش كتير جوزي وبعد. والحب يا ناس ما حدا بيحكي عنه، ما إلو بيت بسلينا مش عايش عشيبة. بتحبي حدا بقلبك حدا؟ أنا ما حبيت بعد ما حبيت، لكن أنا ناطرة والنطرة طاقة عالحب. ما بدي أخسر النطرة ولا سكر طاقة الحب. أنا شايف البحر شو كبير، كبر البحر بحبك. شايف السما شو بعيدي،
كبر البحر وبعد السماء حبك يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي بحبك نطرتك أنا ندهتك أنا رسمتك على المشاوي يا دمع الزهر يا هم العمر يا مواسم العصافير نطرتك أنا ندهتك أنا رسمتك على المشاوي يا دمع الزهر ليلة عرسك يا وردة الليالي يا حرام
الأميرة خليها تخطر قبالي. أنت تزين مسؤول القصر العالي فرح الأراضي خليك ما أجمل الأرض لما الإيدين المجهولي بتنزل لقف ملياني سعادي. ما أجمل العمر لما مرشة الحنين بتسقي حبق الغرام تيزهر بزيادة. والإياد السعيد اللي بنحط الله سعيد ميلك عرسك يا وردة الليالي الزمان اللي عليك الأمان عليك الأمان يا مولانا الملك كلن عم يكذبوا عليك. اسكت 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 كيف كيف بتحكي هيك بدو شنق مش نقول. انا اعطيت الأمان احكي يا شحان. يا ملك الزمان هالصبي الغريب ما بجد تشوزك صرحت قدام الكل وكلن كلن عم يكذبوا عليك. تفضلوا على القصر بدي احكي انا وهالرجال. قالت ما بدياني؟ قالت ما بدياك. حدا بيرفض انه يصير ملك؟ نعم. مين؟ انا. انت؟ انا شحاد المدينة برفض كون ملك. كيف؟ انا هلأ شحاد لكن بحلم صير غني، بحلم صير مدير، صير وزير، صير مستشار، ولما الحلم بيتوهج بحلم صير ملك. بس الملك ما إله مستقبل، واقف على الباب الأخير على الباب المسكر، ما بيقدر يحلم أكتر لأنه ملك. شو بعد بيقدر يصير؟ الملك ما عاد يطلع، ما عاد يقدر يتحرك، إذا تحرك بينزل. شو في أكبر من الملك؟ مشي. أنت قلت المشي أكبر من الملك. آخ يا شحاد، ما أكبر المشي. وهالغريب يا شحاد، أقولك ليش ما بدها الملك؟ هالغريبة عايشة عم تحلم، ما بدها تبطل تحلم. بتعيرني ثيابك؟ ثيابي أنا؟ عيرني ثيابك، بلكي بقدر أحكي أنا وياه. حسن الهالشحاد الله يرد عنك. شحاد؟ نعم يا ستي شحاد. وين الناس اللي كانوا ها؟ راحوا. وانت منين خلقت؟ الشحاد بيجي ما بيعلن وصول، بيوصل مثل الخبر. الشحاد ما بينوجد إلا لم بمد إيده تياخد من جيبة حدا. جاي تشحد بهالليل؟ شو فكرك الشحاد في عنده مكتب؟ بيفتح بالنهار وبيسكر بالليل؟
أنا شحات والرزقة مثل الطاير تمروا على غفلة، وأنا بنقي زبوناتي. البخلة ما بيسهروا، العمال والشغيلة بيناموا بكير، والليل بيخلي الناس كلهم شحالين. اللي عم يشحد المحبة، اللي عم يشحد الفرح، اللي عم يشحد النسيان، والشهادة مخلوطة بالكرم والخير. وليش ما بتشتغل؟ صحتك منيحة اسم الله. صحتي منيحة لأني ما بشتغل. وبعدين يلي بيشتغل بياخد من ضرب حدا، أنا ما بدي أخد من رزقة حدا، أنا باخد يلي بفيد على حدا. أنت غريب؟ الشحات دايما غريب. بتعرفي ضيعة شحات؟ لا. بتعرفي بيت شحات؟ الشحات مثل الملك، كل البيوت بيوته. الشحات مثل الملك؟ وحر أكتر من الملك. كيف؟ أنا بنام على الطريق، بسترجي الملك ينام؟ لا. الملك قاعد بالنظام، أنا خارج النظام، أنا قاعد بالشهادة، أنا مخلوط بالوحش. لما بدي أشحد بقعد بالشفقة، ولما بدي نام بنام بالوحش. أنا وأنت التقينا، غريب وغريب. أنت شحادي كمان؟ لا، أنا فقيرة، افتكروني أميرة وصاروا بدهم يجوزوني للملك. وليش بتاخدي؟ ما بدي أكذب عليه. تجوزي واستغلي. العراف قال لي هيك، والأشراف قالوا هيك، المستشار قال لي هيك، وكلهم كلهم، وناس الشعب خبروني إنه الملك ما بيعرف شو فيه بالبيوت الفقيرة بويبواتي، والملك عراسه تاج ما بيقدر يوطي راسه أحسن ما يوقع التاج. وما حدا بيخبره، كلهم بيكذبوا عليه. شفقت بقلبي على الملك. يا ريت في يفهمه. لا بد ما يفهم. منين بده يعرف؟ بيعرف. انت بدك تقله؟ لا، انت قلتي له. انت الملك؟ كيف تحكينا ببساطة؟ الملك ما بيخوف، الحقيقة بتخوف. وبسأل كيف صار بنت بسيطة ما معها إلا الصدق، غلبت مدينة عايمة على الكذب. وشو قولك يعمل الملك بهالناس اللي حولاي؟ بيحكمون؟ لا. بيحبسون؟ لا. وشو بده يعمل فيهم؟ ماشي، إذا حكمون، إذا حبسون بيخلصوا، وساعتها على مين بده يعمل ملك؟ معك حق، لو هالملك تعلم شي مهنة كان بيقدر يترك ويستغني. لا نجار تعلم ولا حداد تعلم، الملك والشحادي مثل بعضهم منن شغل. ولازم الملك يضل عامل ملك. رح يطلع الضوء ونجوم تتسكر ويفتح الزهر والشمس تلمع. يا ملك الزمان اللي عليك الأمان. لك أنا بدي الأمان من شي ملك زمان. اللي شو بدك تقول؟ عم يلفحني البرد وانت لبس لي تيابي، وتعبت ايدي أنا وحمل لك تيابك. Thank you.
الملك الزاهر